أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون وبعد فإن الله تعالى أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح ووعد عليه فقال تعالى ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا وقال عليه الصلاة والسلام ركعتان من المتزوج أفضل من 70 ركعة من العذاب وقال صلى الله عليه وسلم تزوجوا ولا تطلقوا فإن الله لا يحب الزواقين ولا الزواقات وقال تزوجوا النساء فإنهن يأتين بالمال أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه آمنا بالشريعة وصدقنا بالشريعة وتبرأنا من كل دين يخالف دين الإسلام تبنا إلى الله من ظلم العباد تبنا إلى الله من قطع الصلاة أعوذ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا الله لا موجود إلا الله. لا إله إلا الله لا معبود إلا الله. لا إله إلا الله لا مطلوب إلا الله. لا إله إلا الله لا مقصود إلا الله. بسم الله توكلنا على الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. أسوي جوكا على ما أمر الله به من إمساك أو تسريح بإحسان. يا عبد الجليل. يا عبد الجليل جاوجتك وأنكحتك ابنتي Ade ulpa nurpalah bimahri asyarota kiroman minad dahab minka halan. Qabiltu nikaha wa tazwi zahabi mahri madkuri halan.